على الشط غنى والقدود بتمي مصراوية رانيا راشد. رح نحيي حفلة رأس السنة بتاريخ 1/1 بمطعم فخر الدين بعسفيا بإدارة شبل أسعد وبرعاية شركة السياحة نيتو لنزيه ماضي. نتمنى أنه تقضوا معنا سهرة حلوة. طبعا ندعوكم في 1/1 لحفلة مميزة بيكون فيها أكثر من الفنانين والموسيقيين البارعين طبعا في الدولة معروفين، منهم وليد بشارة وعازف الكمان المشهور وعدة فنانين آخرين. نتأمل طبعا أنكم تحضروا السهرة. أنا بما أنه شبلي صديق وحبيب دعاني لهذا الاحتفال رايح أكون موجود ونعمل احتفال رائع في 1/1 مع صوت كمان مطربة مميزة وعدة مفاجآت جميلة جدا. نتمنى يكون لكم طبعا كل سنة وانتم سالمين وكل عام وانتم بخير، وإن شاء الله حضوركم رح يكون مهم ورح يزيدنا فرحة. قابلت كتير فرشوا لعشانه الأرض حريق، وشفت كتير وما شفتش زي حبيبي أمير. مانيش ريدة مانيش ريدة مانيش ريدة إلا هو مانيش ريدة. وما فيش فايدة ما فيش فايدة ما فيش فايدة إلا هو ما فيش فايدة. بالقرب عشقا في البعد عشقا في القرب عشقا في البعد عشقا زي العسل على قلبي هوى زي العسل على قلبي هوى ليالي السهر للقلب قادر يحتمل هم النوى للعين فيها ما تتحمل للقلب قادر يحتمل هم النوى للعين فيها بعض تتحمل سهر ما تهرك سهرات بدوم القمر. قال لي القمر شو بتهرب ناطر على الشباك ومسهر النجمات وعم تكرج الدمعات. قال لي القمر شو بك ناطر على الشباك ومسهر النجمات عم تكرج الدمعات. يكفي عاشق لو عتى قلبي دمعت عيون الزهر وانبح الوتر ناطرك سهران بدوم القمر.
مرحبا، معكم شبل أسعد صاحب مطعم فخر الدين. رحب فيكم في واحد واحد، نفتتح السنة الجديدة في أفخم إشي من عشاء فاخر ومع أحلى مطربين. وأنا بوعدكم في شغلة واحدة بس، إنه يكون الإشي فاخر جدا جدا جدا، ما صارش له مثيل. يعني كل سنة 2010 تتذكروها بس في السهرة هاي اللي كانت، اللي بتفتح السنة. وإن شاء الله تكون سنة مباركة علينا على الجميع، وسنة خير وسنة نجاح للكل. راح يكون في عنا وجبة عشاء فخري، عنا أربع شيفين رايحين يطبخوا العشاء، يعطوا وجبة لا مثيل لها، ما كانش في قبلها من وجبات. وعشان هيك بدعيكم كلكم، لانه مش راح اشرح لكم شو راح يكون الوجبه، اما راح تكون الوجبه اشي كثير كثير على مستوى عالي جدا، هذا انا بوعدكم فيه. السهره والوجبه مع بعض راح يكونوا ذكرى لكل السنه 2010 نحكي فيها. الجميع معزومين ومطلوب الحجز مسبقا، لانه الاماكن كثير كثير محدوده، واللي بيحجز من اول هو اللي بيطلع للمحل. والحفله طبعا هي زوجيه. واهلا وسهلا فيكم في مطعم فخر الدين. شوي شوي غني لي وخد عيني غنوا لي، شوي شوي غني لي وخد عيني خليني اقول الحال تتمايل يا هالسماعين، خليني أقول الحال تتمايل يا هالسماعين. ناطرك على عين وحدي والقلب صرار، والدمع الخد يجري والفكر حيران. ناطرك على عين وحدي والقلب صرار، والدمع الخد يجري والفكر حيران. أسأل نجوم الليل عن بيتك، ما عرفوا هالنجمات حبيتك. أسأل نجوم الليل عن بيتك، ما عرفوا هالنجمات حبيتك. ومشيت صوب الحي ما لقيتك، لا غير ما صحبي ولا جيران. حبابي اللي جفوني فضني منهم، وانت طالبونا الصلح ونسيوا اللي جرى. لك ويك يا قلبي بالنار، إن عدت تذكرهم وإن ألمك الجرح. لا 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 تقبل دواء